تعالوا يا شباب، اليوم بدنا نسوي قرع محشي. سمعتوني صح. قرع محشي، مش كوسة، مش ورق دقوالي، مش باذنجان. قرع. لأنه هذا صرنا بالخريف، فهذا ممتاز كأكلة لهاي الأيام. ومتلاحظوا احنا عم نستعمل القرع المحشي هون قرع صغير. ليش؟ لأنه أصغر، مشان نفرجيكم كيف شكله. هلا بتقدر تسوي طبعا قرع كبير، بس حسينا هيك كل واحد بيطلع له قرعة أو قرعاية، بعرف شو بتسموه. شوف ما أحلاه، بتفتح القرع بكون جاهز للحشي. هيك ممتاز. طبعا لا، مش هيك القرع بيشتغل. بنبلش اول اشي بنمسك القرع. بتقول لي زوجتي الحبيبة انه لازم شوي شوي تبلش بالسكين الكبيرة تحزز وين بدك تقطع، بعدين بتجيب وحدة اصغر وتقطع فيها. انا بقولها يا بنت تستعملي السكاكين زي المنشار احسن لك، لانه القرع كثير قاسي، خاصة الصغار هدول لانه بكونوا شوي غير عن الكبار. قالت ما في مشكلة، نخليها للمرة الجاي. بنشوف اذا رح يكون في مرة جاية، لانه انا لسه ما دقته هذا صراحة. كنت مسافر وهلا رجعت وعم بطلع وبتحسر انه ما كنتش موجود. المهم بنفضي كل البذرات الموجودة. حماي يتحمس، مسك البذرات وبلش يعمل البذر زي ما بذر القرع، ويجهز فيه، نظفه ونشفه، وبعدين عمله لبذر بتاكل. إذا بتحبوا تشوفوا كيف البذر بتساوى، اكبسوا على الرابط على اليمين فوق مشان تشوفوه. هلا بنبلش بزيت زيتون. احنا لاحظنا انه القرع الصغير الطعم تبعه شوي اقل من القرع الكبير، فمشان نزيد له شوية طعم بنحط عليه شوية زيت زيتون وشوية ملح. بيزيد لك من النكهة في الطبخة. طبعا انتو حسب القرع اللي حواليكم، في قرع مختلف، كل قرعة عملناها كان لها طعم مختلف صراحة. فيعني بدك تجرب أول مرة وبعدين تشوف إيش المناسب وتعدل الوصفة زي ما أنت بتشوف مناسب لكم. فعم نحط الزيت هلا على جوة القرع، بعدين بدنا نعمله من برة القرع، لأنه هلا نحطه بالفرن وبدنا إياه كلياته ينطبخ بنفس الوقت. بس يعني قرعات بجنن، تقدر تستعملهم بالخريف كمنظر وبعدين تطبخهم. فممتاز، مرتين بتسوي الشغلة. شايفين كل قرعة شوية اشي على أصفر، اشي على برتقاني، اشي على أبيض، يعني أشكال مختلفة تقدروا تاكلوها. طبعا زي ما بنعرف القرع موسمي، فهو موسمه بالنسبة لنا بالخريف، ما بنشوف كثير منه بالأوقات الثانية. وهينا هيك جهزناهم للفرن، حطيناهم على الصينية، وبدنا هلا نحطهم بالفرن تقريبا 350 فهرنهايت أو 175 درجة مئوية، وبنتركهم تقريبا نص ساعة. وعلى الجهة الثانية على المفرم نبلش نفرم هالبصل. نفرمه كتير صغير. شوف محلاه. أيوة، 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 بنجهزه. هذا كله هلا راح ينطبخ مع خضروات تانية اللي هم الأشياء اللي راح نحشيها جوات القرع. هلا طبعا القرع طعمه شوية على حلاوة، فلازم تاخذ بعين الاعتبار ايش المواد اللي راح تحطها وتتماشى مع الحلو اللي فيه. راح تشوفوا بعد شوي راح نضيف بعض المواد اللي احنا لقيناها ممتازة للقرع الحلو. فهي هون جهزنا البصلات. هلا بدنا نبلش بفلفل احمر او الفلفل الحلو. احمر واصفر وبرتقاني، طبعا بنحب نجيب الالوان هاي ونضيفها مشان نعملكم اياه متلون واشكاله حلوة. فهون بنكمل تقسيم كل الفلفلات، الحمر والصفر والبرتقاني. ما عنا أي عنصرية لأي لون من دول الألوان إحنا. فهي جهزنا كلهم، خلطناهم مع بعض. برضو قطعنا شوية جزر. طبعا الجزر بعطيك هيك نكهة زيادة على الطبخة. ونمسك كوبين من الرز المصري هون وبننقعه بالمي المغلية. بالطنجرة بنبلش بزيت الزيتون. زدت لك زيت زيتون فلسطيني هيك زاكي، كمية بتناسب البصل اللي راح نحطه. طب شو صار بالبصلات اللي ضلوا بالصحن؟ يعني حرام، حرام، لازم ننزلهم كان. ونحرك البصل هون شوية. ما بدنا اياه يدبل 100%، بدنا اياه بس شوية يعني ياخد حم. بعدين بنزيد عليه الجزر. طبعا الجزر لانه قاسي اول اشي بنحطه، بعدين بنزيد عليهم الفليفلات ونبلش نطبخهم مع بعض. هلا بنزيد عليهم ملح تقريبا معلقة كبيرة، وبابريكا برضو معلقة كبيرة. وبعدين
بودرة الخضار اللي إلها رابط هون على اليمين إذا بتحبوا تشوف كيف بنسويه، تقريبا معلقتين. هذا بيسوي لك نكهة وطعم كتير زاكية، خاصة مع المكونات التانية من الخضرة. هلا هون بنضيف كوب خل تفاح قبل ما نحط الرز. كوب التفاح، خل كوب التفاح هذا بيعطيك شوية حموضة لكل اشي اللي هو حلو، فحامض حلو زي ما بيقولوا. بعدين كوبين من المية فوقيه. وهذا اللي كنت عم بحكي لكم اياه، انه كنت تراعوا ايش المواد رح تحطوها بالاشياء اللي بدكم تضيفوها مع بعض. بهاي الحالة حطينا الحامض مع الحلو مشان يعطيك نكهة زاكي كتير. وهي بنطلع هلأ بعد نص ساعة من الفرن كل القرعات واحدة ورا الثانية، بنفتحهم، بنبلش نحشي الرز مع الخضار جواته. وبتضلكوا تحشوا وبتحشوا وبتحشوا كل قرعة للهدف المناسب لكم في الحشي. تردوا بتغطوهم كلياتهم ونرجعهم على الفرن نفس الدرجة اللي حطيناها من قبل لينطبخ. وبعدين بنطلعهم بعد تلت لنص ساعة، اشي هيك مناسب، ونطلعهم منهم بده ياكلوا، ونقدم. كل واحد بقدر ياخذ قرعة، او بتقدر تقسموا القرعات وصحتين يا شباب.